مرحبا بكم في قناة التوأم. اليوم جينا لكم فيديو جديد وثاني في مفاجأة جديدة، واللي هي مفاجأة دوك تشوفوا تبع معنا، ما نقولوها لكمش، مفاجأة يقولوها، بصح ما تسرعوش الفيديو، ما تسرعوش، تبعوها. أما دوك نجيبوا ماما ونوريكم دي المفاجأة كي دايرة. وهذا رجعنا، غادي نقول لكم انا اللي غادي نبدا الاولى وماما هي اللي غادي تساعدني، هي اللي غادي تجمع. شوفوا، غادي نعطيكم واحد الحاجة صغيرة على اللغز باش تجيبوا. اول حاجة عندنا هذه، شدي. ثاني حاجة عندنا هذه. ثالث حاجة عندنا هذه. رابع حاجة عندنا هذه. وخامس حاجة عندنا هذه. هذه شيناها من صافي لونطو، صافي لونطو. صافي، ما عينا باش ندير لكم فيديو. عندنا هذه مقص ورا. parce que شريناها في الاختبار. مقص. فورو. المهم هاي تعرفوا غادي نقسم معاكم شعرنا. ها هو اللغز. Wolf cut. اللي على بال بها يقول لنا، وماما هي غادي تحاولنا بالضبط. غادي نجيبو ماما ونرجع، غادي نجيبو ماما ونرجع لكم. المهم جبنا ماما. وغادي نديرو معاكم wolf cut. حاجة شوية زعما ما شريتش. لا لا، غير قعدي قعدي، غير قعدي. هكا. لا غير تحشيش. تحسي كيما تعرفوا ماما تباش ماما زوين. جيبي peigne à queue. مصطى مصطى. هذا peigne à queue. صح، يعني ما يعرفوش. يتعلموا. المهم هذا هو اللي قلت لكم سمو peigne à queue. Peigne à queue. Peigne à queue. هذه la queue، هذه la peigne، مشطه، مشطه تاع الكعاله. كي دايرة؟ هاي. ها هي. ها هو، دروك نديرو هاك واش تا هذه اللقطة اللي نايمتها. هي هذاك شنو نايمتها. وواحد الخضرة ثاني كانت هذيك- مع فريال. سمعي، هذه الخضرة كانت مع فريال للطرام، تقريبا هذا الشيء لمته في الكسم وفي الطرام. غادي نحكي لك هاد اللقطة شتي هي، يكون عندنا ربي يسالنا. بعد. سني سني. تحكي لي. نقول لك يسالنا، يقولنا يوري لك كاع حياتك، هاك غادي تصرا، هاك تصرا، هاك تصرا. هادو les flashs اللي يجوك، بعض العلماء شخصوهم كيما هاك، زعما هاك ربي يسقسيك، يقول لك est-ce que يا ربي، يقول لك ها وريت لك كاع حياتك، يقول لك تخرج للدنيا ولا ما تخرجش. لا قلت له هو هي يخرجك وانت قلت للدنيا. لها لا. ما يخرجكش للدنيا. العلماء مانيش عارف، مانيش زعما ماشي معلومة مؤكدة، على حسب معلوماتي. انا كنت على حسب معلوماتها. كنت في الطرام كنت هذا الشيء. هي علاش هذوك les flashs لا، يبانو تعاود لكم بلي لقيتها. شفتوهم، هما شفتوهم في هذيك اللقطة. نمته نمته، عاود لقيتها في الطرام. انت كيما ماما. داك الشيء ونفس اللحظة. شنو ندير بهم هذوك تحت؟ قاعد نشوف فيه، قاعد يقول هذه ما تشوف فيها. مسكين، خلعتي المخلوق. ايها صحيح، c'est bon، c'est bon bon، c'est chaud، c'est chocolat. كي تشوف لها في ال centre. نجيب المعدات. شوية. دار شباب، نجبدو المعدات. اي نبداو بسم الله بالمقص. Cliente تسني نسي نسقسي cliente، بالمقص ولا بال tondeuse؟ بالمقص، راني مخلصة. بالمقص، ها بالمقص. لا ما خدمش المقص نديرو ال tondeuse. ها بسم الله، صايب دير. لا لا، tondeuse. استني. لا لا، مقص. لا ما شاء الله، مقص دايما خاف خير من ال tondeuse. Tondeuse خير هم. ايوا. والله. قولي والله. انا اللي قرر. ايوا غالب، انا خرج لك، استني استني، خرج لك ما خرجلكش انا بزاف. ياك. لا، لا، ماشي داري. بزاف. ماشي بزاف، داري داري. والله بزاف. واه صح. وضحك عليا. واش ديروا حكتيه؟ واش دير واش دير؟ نتوما بغيتو. كيما قالت صاي. تسلم والله. نتوما بغيتو. انت بغيتي لا. انا نفسي عارف فيكم، شفتي روحك غبنتيني هاكا. شا قالت لي في ميتكم؟ شا قالت؟ دوري هاك دروك. قالت لي نقي ال chambre، انا ندير الاول. اي. نقيتها. هي غادي دروك تاني نعاودو نضربو هنا. هنا كتسري. لا ما نكترش، لا. لا تكترش خسيرو. لا. غادي نشوف فيك غادي نشوف فيك في البلاكار. يا حظك ماما زيدي. نشوف فيك. ها لا قلعي. لا لا، ما نعرفش فيها، ما نعرفش. ما تعرفش تسمي. يلا. غير حكمتها كيما ال bébé اللي ياكلوها حكمتها. يا ما طيحش شحال في كي ندير لك هاكا. اختي لا تاني نديرو كيما كدير. صاي. هي دوك ديرها تك تك تك، هذيك تاع تك تك تك. لا سكتي. نشوف فيك. سكتي نخترعو. صافي خير، حياتك ضاعت صافي، شعرك راح. كنتي زعما تحس بروحك بيه. كنتي قال عمتي تسقدي فيه ومخلوعه فيه هاي. Normal. على خير. ها ها، شوف والله لا نيشان. ها oui، هيا دوكا نديرو هيا اللقطة الحاسمه، اللقطة الحاسمه. لا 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 لا. بسم الله، صاي الا هاك. هذيك تاعها. لا. والله لا انا شفتها. خليك تشوف فيك اش راني. هاتي تشوفي تشوفي شي راكي باغي تضيعي. ها هو الدليل. هاكا. وانا انا باش زعما تي effilé. ومن قدام. صوي صوي صوي، كاش حاجة ندوك عند خديجه. تعطيك خديجه. انا بغيت نديكم، انتوا راكم باغيين ديروا هاد التجربه، بعد دوك نعاود نديكم ان شاء الله. هيا ديري، ساوي ساوي. انت اش تقولي؟ ها عطاتك خديجه. ها ما بغاوش يجوا، بغاو يديروا في الدار. تخلي هكا ما تجيش شابه وما تهرب، الله يسهل ديري. هاي عطاتك خديجه. عطاتك خديجه. La coiffeuse. بسم الله بسم أي بسم الله الله. والرحمة لله ولا إله اي اي. إلا اي. الله. اي ماما، قطعتي لي شعري. سيس سيس. c'est c'est bon، بسم الله، هيا oui، داري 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 داري. ماما. Oui، اوه واو، ما شاء الله. ماما، انت كيش درتي لي؟ هذه هي. شو درت لك؟ شو درت لك؟ درك خرجتي شابه. اه واو، خرجتي شابه. اي دروك خصني خصها شي تنقص. الكوافير. غاضي. قلت لها خصها شوية تنقص. اوه واو، لا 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 لا، مقص ما عندي وين نزيده. لا ماما، انا من تحت تنقصي بزاف parce que روحي روحي روحي، دوك نديك عند خديجه. راني باغي توا في كوت coupé. صح جميل. بسم الله، واو، شوفي شوفي. درتي لها مدافع يديروا لك مدام مشى. واو. ما تبانش دروك، ما تبانش. خليني نسلم. يا ربي، غير شحال يعاود ينبت. وانا قاعدة تتوقع انا الساعة غادي دير لي هنا صاي، هذه قعدت لي هاك ومرة وقعدت لي هاك. هيا c'est bon، هيا غادي نسلكها لها. ونرجع كيما العادة. شفتوا الطريقة تاع خارك ديال سلكناه بعد معاناة بمساعدة ماما. باينه. المهم انا شعري عرفت. سبب عليها. ياك مالكم صبتوني la coiffeuse؟ لا. اي c'est bon، اي. انا مخلصة. نعاودو نديرو la même chose، نديرو ال peigne à queue. انا كي تو انا حسيت صاي هذه ولات كيما هكا وهذه ولات كيما هكا، قلت نقول شاده انا نديرو على مواقع التواصل. انا ثاني قلت. قلت لكم انا خاطيني. الالكتروني. انا غادي نطبق معاكم، غادي نعاود لكم. انا من قدامي نقصي. نعاونكم والله. نقصي لي شوية ورولا لي. هاكا. نقصي لي بزاف. اها. وهارولا تاني عاودنا ولينا لكم مع روميسا parce que درنا لكم pause باش نديرو روميسا شعرها. لاستيك لاستيك تعدلوها. ونعذبوكم ونعذبوها غايب شي قدامكم. شوفي ما تزغديش، والله لا قلقتيني. هاك. صاي c'est bon c'est bon، لمي الاكل الاخر، لمي الآخر. بسم الله، لمي الكسمو. شو سلم معكم ال tondeuse. اللي ما درنا بها والو. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لك سكتي oui. زيديني شوية في القدام. واه زيديها شوية كيفي. لا راني دايرة déjà، اللي تاعها راه مقصة. non راني مقصرة. C'est bon، ça y est، استني شوفي، نفتوها، قلتي نفتو، ها راني فتتها. يا انا فتحها. لا، هنا la coiffeuse. ولد لا ماشي كنت زيدي زيدي. زيدي هنا. هنا هنا. زيد. ونحكم. هاتي. وين حكم الخير؟ صح. نقعد حاكمه. صح. لا، خاصك. خاصني نمشط لها. روحي غادي، روحي روحي تلعبي ملهي. ما تخبري. تكلمي تكلمي. لا، نتكلم، لا تكذب. لا، هنا. لا. هنا. هنا نتخيل. لا، قلنا صح، وخري يا ربي. هنا، خليها هنايا. صح، راكي باغي تضيعيها، صح. صحيح. اللبس. مين قلتها لك؟ قلتي لي بسم الله، هي دبر راسها انا. تضيعي روحك. وما يسوق. والله لا جاك قصير. ما يسوق بزاف ماما. دبري راسك انت، وخري وخري، راكي تجبدي فيك حاجه عملية جراحيه. قلت لها مقصيدك، قلت لها جاك صغير، قلت لها بزاف. وخري وخري انتيا. روحي روحي. لا عندك، لا عندك، ولا هذيك غير اسمعني اسمعني. اقعدي كيما راكي هاكا سيدتي. ما تزيديش. هذا كاع ما سويت. لا، هذاك الشعر التحتاني واش انتي بغيتي؟ اي سني سني نفتح لك. هي شعرها غليف، هي شعرها غليف. معليش. وعليك كاع شوية رميصة. شوفي سيداتي سيداتي، ونديروا لها ال effilé سيداتي. ماما صاي. سيداتي بششي بششي. صبروا قد وينكم، صبروا صبروا. بسم الله الرحمن. انا ما تغلقينيش. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بلعت الاولى. واو، ما شاء الله. قصير بزاف. عندي ما ندير لك. واو، كيما كنت باغي. يا صحيح، عجبك؟ لا، ماشي بهذه، هذه شوية. ايوا، واو، كيما كنت باغي صافي. وها هي النتيجة الاخيرة مع ماما، كما كنتم تشوفوها تخربنا في شعرنا. بينت لكم كي جا شباب، شوفوا جا شباب. المهم دوري دوري وريني. ما احنا ما بغيناش نبوكلوه parce que ما يجينيش شباب سما. كما كنتم تشوفوا هنا راه مقصص، كنا نبغوا نبوكلوه نبوكلوه نبوكلوه، بصح ما بوكليناش. هي خيره ما عجبهاش الاولى. تاع تبكي وانا حتى سيستها وما عاود درت لها شوية منه. دورة شويه. درت لها. بيني ماما بيدك. هاي ها. المهم، الخطرة الجاية قارعونا في الفيديو تاع هذاك ال box اللي كنا موجدينه. نجيبها لكم. واه، جيبي. ارى. ها هو. كما كنتم تشوفوا تاع الشعر هذا تاني نحلو معكم، غادي نديرو فيديو spécial حتى في الاسف. قارع ونوريكم عند من شيناه ونوريكم كي درناه والنتيجة اللي درناها. وما تنسوش اجازتكم. حنا شعرنا فيه les fourches بزاف. وما تنسوش اذا عجبكم هذا الفيديو ولا عجبتكم هذه التكسيسه التكسيسه تاع ماما، تنسوش الضغط على like و subscribe وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد. و bye bye. حبوكم، قولوا الخير، ما تجيش تبكي. ديري معنا ماما. ديري معنا ماما. ما نعرفش. bye bye.